علاش اغلب ال traders يخسروا في التداول؟ هذا السؤال بالذات نطرحوه احنا بزاف فيما بيناتنا، وراح نجاوب عليه دوكا. اغلب الناس يخسروا في التداول ماشي because الاستراتيجي تاعهم اللي عيانه، لا بالعكس، استراتيجي تلقاها مليحه، الاستراتيجي maybe one of the best strategies في العالم، بصح ال problème اللي يبقى هو ال mindset. ال mindset تاعنا لازم نفوكسيو عليها more than the strategy itself. ال problème اللي يصرا كي تدخلوا trade، راح تخافوا بزاف وانتم في ال trade هذيك، يولي عندكم stop loss تنقصوا فيه، تزيدوا فيه، ما تكونش عندكم استراتيجي تاعكم، you're not doing it right، واش ديروها بالضبط. يجيكم الطمع، كي تربحوا تحبوا ديروا over trading، تخسروا تحبوا ديروا revenge، تحبوا ترجعوا دوك الخسائر تاعكم. هاد العفايس ماهمش ضعف، على كل حال هذه طبيعة الانسان كما يقولوا. بصح مع الوقت حنا نسيو the maximum كما نقولوا ان نقصوا من هاد les problèmes ونرجعوا رواحنا نفوكسيو بزاف على ال mental تاعنا. والتداول على كل حال ماشي زهر، حنا ماذا بينا نتعلموا التداول بصح in the right way كما يقولوا، بالطريقة الصحيحه. علاش بالطريقة الصحيحه؟